غابات أفريقيا السخنة جبال أيسلندا الساقعة بيكون كل يوم في حكاية جديدة وشيقة، وحكاية النهاردة هتعجبك لحد آخر ثانية وانت بتتفرج عليها. حاجة كده من الكلاسيكيات القديمة، فيلا هات مخدتك وتعالى. احنا هننام. بيبدأ فيلمنا النهاردة من أسبانيا، واللي بيتكلم عن جزيرة كل حاجة فيها عبارة عن دهب. الجزيرة اللي الكل بيحلم بيها وكله بيدور عليها، جزيرة الدرادو. وبنشوف الفارس كورتيس وهو بيستعد هو والأسطول بتاعه علشان يروحوا يدوروا على الجزيرة دي، والجماهير بتحييه. وكمان بنشوف جوز الحرامية خوليو وميجل وهم في الشارع بيلعبوا بالزهر. لو لعبت يا زهر واتبدلت لحورات. وعمالين بيلعبوا الناس ويضحكوا عليهم بالزهر المغشوش، لحد ما واحد من اللي بيلعبوا قال لهم ايه رأيكم لو العبكم على الخريطة دي؟ فبيوافقوا ان هم يلعبوه، بس هو بيقول لهم انا هلعبكم بالزهر بتاعي. فطبعا ما بيقدروش يقولوا لا وبيوافقوا، ورغم كده برضه بيكسبوه. بس النحس ما بيسيبهمش في حالهم، الزهر بتاعهم بيقع منهم والناس بيكتشفوا ان هم بيغشوا، فبيبقوا عايزين يضربوهم، بس هم بيعملوا نمرة علشان يهربوا بيها ويقعدوا يحاربوا بعض بالسيوف لحد ما بيعرفوا يهربوا من الناس والحراس بتوع المدينة. وبينطوا في برميلين مية، بس ما يعرفوش ان البرميلين دول هيتحملوا على سفينة كورتيس اللي هيسافر بيها. والعمال قفلوا عليهم البرميلين وحطوهم على السفينة، والسفينة سافرت. وبالليل لما قرروا يخرجوا من البراميل لقوا في وشهم كورتيس والرجالة بتوعه، فطبعا قبضوا عليهم وحطوهم في السجن علشان هو عارف ان هم مطلوبين للعدالة. وبعد يوم بالصدفة بيقع عليهم تفاحة كان عاوز ياكلها التيفو الحصان بتاع كورتيس، وبيقعدوا يفكروا ازاي يخرجوا يهربوا من السفينة بتاعت كورتيس. فبيعملوا لعبة علشان الحصان يعرف يخرجهم من السجن قصاد انهم يدوله التفاحة، بيقولوا له يجيب لهم اي حديدة يهربوا بيها. بس هو بذكائه فاجئهم لان حدف لهم مفاتيح السجن. لما دخل الليل هربوا من السجن وكانوا بيجهزوا مركب يهربوا بيه، بس التيفو قعد يصرخ انهم بيهربوا، فخوليو حدف له التفاحة علشان ياكلها، بس التفاحة طارت ووقعت في البحر. التيفو المجنون نط وراها في البحر علشان يجيبها، وطبعا الحصانة ما بتعرفش تعوم. خوليو وميجل نزلوا بالمركب علشان ينقذوه، وفعلا أنقذوه وبقى معاهم في المركب. الصبح بيجي عليهم وهم عمالين يقدفوا من المركب بس ما بيوصلوش لحاجة لحد لما بيتعبوا والشمس بتاكل دماغهم. بس الحمد لله وصلوا للشط في الآخر على جزيرة، وميجل بيلاقي شكل شبه اللي موجود في الخريطة بتاعت الدورادو، وبيقول لخوليو شكلها كده هتلعب يا صاحبي، احنا وصلنا للجزيرة، الجزيرة اللي مليانة دهب. وبيبدأوا مغامرتهم ويدوروا على مكان الدهب، وبيمشوا وسط الغابات وكل شوية يلاقوا علامة من العلامات الموجودة في الخريطة، فبيتأكدوا إن هما ماشيين صح لحد ما في الآخر بيقعوا من على الجبل وبيوصلوا عند حجر مرسوم عليه رسومات، وبيفتكروا إن ده الحجر اللي هيوصلهم لألدرادو. بس بيلاقوا إن مفيش دهب، والصدفة كان في بنت بتهرب وبيجري وراها ناس عايزين يمسكوها. لما بتدخل ورا الحجر علشان تستخبى بتشوف خوليو وميجل، والناس دول بيشوفوهم برضه، فبيلاقوهم راكبين على الحصان شكلهم شبه الرسمة إلا على الصخرة، فبيقولوا لهم تعالوا ورانا. وبيدخلوا بوابة جوه الشلال، أتاري البوابة دي بتوصل على كهف بيوصل لمدينة ألدورادو، مدينة الذهب. تخيل كده مدينة كل حاجة فيها عبارة عن ذهب. شوف جرام الذهب دلوقتي بقى بكام. ايه ده؟ انت ايه؟ ايديكي عرقانه دهب؟ واحد من الحراس راح قال لملك المدينة، وزعيم الحراس راح قال لساحر المدينة، والساحر لما قابلهم افتكر ان هم الآلهة اللي هم مستنيينهم ييجوا، وكانوا مرسومين على الصخرة وهم ركبوا الموجة. قالوا دي عالم عبيطة، وعملوا نفسهم الآلهة فعلا. والساحر شاف البنت اللي كانت خبطت فيهم، قال لهم كويس ان انتم مسكتوها الحرامية دي، عايزين نعاقبها ازاي؟ هي قالت لهم والنبي خليني اخدمكم بس ما تموتونيش. والملك لما جه يسألهم ايه سبب الزيارة في الوقت ده، ميجي قال له ما تسألوش بدل ما نتعصب عليكم. وعلى حظهم الحلو في بركان موجود انفجر، فالناس افتكروا ان الآلهة غضبت، فكلهم حيوهم وسجدوا لهم. يا كافر يا ابن الكلب، يا كافر يا ابن الكلب. بس طبعا ده كله كلام كفر، واحنا ما بنسجدش غير لربنا سبحانه وتعالى. المهم الساحر بيوديهم المعبد بتاعه علشان ده يبقى بيتهم اللي هيقعدوا فيه. ولما بيقعدوا في القصر لوحدهم بيقعدوا يقولوا الناس دي عبيطة ولا ايه، بس ما بيعرفوش ان هما مش لوحدهم، وان البنت الحرامية اللي اسمها شيل كانت موجودة في القصر
وبتسمعهم، وعرفت إن هم مش آلهة ولا حاجة. بتقول لهم ما تقلقوش، أنا مش هعترف عليكم طالما هفضل عايشة معاكم، وهتحتاجوني علشان انتم ما تعرفوش أي حاجة هنا، وكمان عشان لما تيجوا تمشوا من هنا أمشي معاكم. وبصراحة بتقنعهم فبيوافقوا. وبالليل أهل المدينة بيعملوا لهم احتفال باستقبالهم، ولما بيصحوا الصبح بيلاقوا الكاهن عايز يقدم قرابين ليهم، فعايز يرمي واحد من الناس الغلبانة في البحر في دوامة. بس خوليو بيوقفه وبيقول له القربان اللي انت عايز ترميه ده حاجة قليلة علينا، احنا عايزين حاجة أكبر وأعظم. بس الملك بيقول لهم طب ايه رأيكم لو كان القربان بتاعكم صواني مليانة دهب؟ فبيوافقوا، بس ما يعرفوش إلا متأخر إن الدهب ده هيترمي في البحر. بس شير بتروح للملك بتقول له إن الآلهة بيقولوا كفاية الدهب اللي اترمى ده وخلوا الباقي في المعبد. على الناحية التانية بيبقى وصل كورتس على الجزيرة وبيشوف المركب اللي كانوا هربوا بيه، فبيقول هندور في الجزيرة هنا. خوليو بيقول لميجل طب احنا هنرجع بالدهب ده كله ازاي؟ فبيروحوا للملك وبيقولوا له ان احنا عايزين سفينة كبيرة علشان نرجع للعالم بتاعنا تاني. فلما الملك بيقول لهم مفيش مشكلة، خلال 3 أيام هكون عملت لكم السفينة. خوليو بيقول لميجل بس احنا هنفضل هنا ال3 أيام نعمل ايه؟ ميجل بيقول له انا بصراحة مش عايز امشي من هنا، المكان جميل وانا مبسوط هنا، ما بفكرش ارجع اسبانيا تاني. خوليو قال له مفيش الكلام ده، احنا هنرجع وهنفضل قاعدين ال3 أيام ما نعملش اي حاجة لحد ما المركب تخلص ونسافر. البت شيل دي عيلة مش سالكة، عايزة تفرق بين خوليو وميجل، فراحت لميجل قالت له أهل المدينة بيحبوك، انزل قضي ال3 أيام وسطهم، ولو خوليو سأل عليك هقول له إن أنت رحت الحمام. فلما خوليو بيسأل عليه بتقول له معرفش راح فين، وبتقعد تتدحلب عليه علشان يحبها وياخدها معاه. انت يا ست انت لئيمه، انا عارف انت قصدك ايه بالظبط، يلا مش نجر من هنا. بيقول لها أنا ماليش في السكة دي ومش بتاع حب والكلام الفاضي ده. بتقول له غريبة، أصل أنا ابتديت أحبك، شكلها كده عايزة توقعه. ميجن نزل يتمشى وسط الناس بس بيلاقي مفيش حد في المدينة، والحراس بيمنعوا الناس إن هم يمشوا. فبيقول لهم لأ أنا عايز أبقى في وسط الناس، ما تمنعوش حد. الحارس قال له الكاهن هو اللي قال كده، قال له ما تاخدش أوامرك من حد تاني غيري، وخدوا النهاردة أجازة. ده حتى بيلاقي عود بيقعد يعزف عليه، ده بيخلي الناس بيتجمعوا حواليه ويحبوه. ده حتى بيشوف العيال الصغيرة بيلعبوا بالكورة فبيلعب معاهم. الكاهن لما بيشوف الكلام ده ما بيعجبهوش، فبيقرر يروح لخوليو ويشوف ايه القصة دي. ولما بيتكلم معاه بيقول له الناس من جواها ما بيحبوش الخير ومليانين شر من جواهم ومقرفين، علشان كده انا هجهز لك ناس تاكلهم. خوليو بيقول له لا مش مهم. الكاهن قال له يا مولاي الناس لو ما خافتش منك مش هيعملوا لك احترام، لازم يخافوا منك. ده حتى النبوءة بتاعت الجاguار بتقول إن أنت لازم تشرب من دمهم وتكتب التاريخ بالدم. خوليو بيقول له طب خليني أروح لميجل ونشوف القصة دي بعدين. لما بيروح لميجل بيقول له أنا مش قلتلك تستخبى؟ شكلها كده هتتدربك فوق دماغنا، لازم نمشي النهاردة قبل بكرة. الكاهن بيقول لهم الآلهة لما بتلعب كورة ما بتلعبش زي أي حد، لازم يقابلوا أقوى فريق علشان ينتصروا عليه ويغلبوه. وفعلا بيجي أقوى فريق في الملعب. لما خوليو بيسأل شيل والماتش ده بيتلعب ازاي، بتقول له إن أنت لازم تشوط الكورة جوه الحلقة اللي متعلقة فوق دي. الفرقة اللي بتلعبهم بتقعد تدخل فيهم اجوان زي الرز لأنهم مش عارفين يلعبوا طبعا. بس شيل بتلاقي حيوان المدرع شبه الكورة فبتديه لخوليو وميجل بدل الكورة، والمفروض الماتش يخلص لما الظل يوصل عند الخط. وفعلا حيوان المدرع بينط كل شوية ويدخل جوه الحلقة دي لحد لما بيوصلوا للتعادل، وشيل ما بتاخدش بالها وبتديلهم الكورة تاني بدل حيوان المدرع. وخوليو وميجل لما بيعرفوا بيحاولوا ان هم يدخلوا الكورة علشان يجيبوا نقطة اللي يكسبوا بيها. خوليو بيخبط ميجل في حاجبه للأسف بيتعور وما بيبقاش بياخد باله، بس بيدخلوا الكورة وبيكسبوا الماتش. الكاهن قال لهم طب انتوا عايزين نضحي ازاي بالفريق الخسران؟ ميجل اتعصب عليه وقال له احنا مش عايزين نضحي بحد، وسيبك من جو التخاريف بتاعك اللي انت ماشي فيه ده. الكاهن بيقول له بس المفروض يبقى فيه تضحيات للآلهة. قال له الآلهة مش عايزة تضحيات، ومفيش حد بعد كده هنا في المدينة يروح للكاهن، الآلهة هي اللي هتقرر مصير الناس مش الكاهن. والكلام ده مش دلوقتي بس، ده على طول. وميجل بيطرد الكاهن بس في مشكلة، الكاهن خد باله ان ميجل حد متعور وبينزل دم، قام راح المعبد
وقرر إنه يعمل تعويذات بالسحر الأسود علشان يبقى هو الملك، لأن الآلهة ما بيتعوروش وما عندهمش دم. والناس بنوا السفينة وحملوا فيها الذهب، وميجل بيبقى واقف مع الملك في المركب وبيقعد يدوروا على حجج علشان يخليهم يقعدوا وقت أطول. بس الملك بيفهم فبيقول له لو نفسك تقعد أكتر ممكن تقولها بكل صراحة. فبيقول له لا مش هينفع، لأن أنا وخوليو ما ينفعش نتفرق عن بعض. ميجل بيشوف خوليو وهو بيتفق مع شيل إن هي تاخد حصة من الذهب اللي هيطلعوا بيها، وإنه اتفق معاها من غير ما يقول لميجل. فميجل بيزعل وبيقرر إن هو ما يمشيش ويفضل عايش معاهم. والكاهن بيبقى بيعمل خلطة سحرية بتخليه يتحكم في الفهد اللي مصنوع من حجر وموجود في المعبد. وبالليل ميجل وخوليو وهم قاعدين في احتفال سكان المدينة بيهم قبل ما يرجعوا، الكاهن بيخلي الفهد يخرج من المعبد ويهاجم الناس، وبيبقى عاوز يموت ميجل وخوليو وبيقعد يجري وراهم لحد ما بيدخلوا أرض البركان، وهو برضه بيدخل وراهم. الفهد علشان تقيل بيقع في البركان، وميجل وخوليو بيهربوا وبيفتكروا إن كده الفهد مات. ما يعرفوش إن الفهد عبارة عن حجر، والحجر مش هيدوب في البركان. فبيلاقوه طلع تاني وبيفضل يمشي يطاردهم لحد لما بيوصلوا للمكان اللي فيه الدوامة بتاعت البحر. حتى الكاهن بيبقى واقف وبيقول لهم أنا عارف حقيقتكم وإن أنتم ولا آلهة ولا حاجة، بس طبعا أنت جاي تقول الكلام ده قدام 2 نصابين أصلا. فقعدوا يعملوا لعبة كده إن قال إيه خوليو ما كانش يعرف إن ميجل مش إله. يا لئيم انت لئيم مش كده؟ بس من ضمن الكلام بيعترفوا لبعض. يعني ميجل بيقول له إن أنت عايز تاخد حصة من الذهب كبيرة وتديها لشيل وتبقى انتم كلكم مع بعض. وخوليو بيقول له وانت كمان عاوز تفضل عايش هنا وما ترجعش زي ما اتفقنا. وبيقعدوا يضربوا في بعض، بس دي كلها لعبة لأنهم ضربوا الكاهن هما الاتنين في وقت واحد. ولما جم يكتفوه الفهد هجم عليهم، بس للأسف الفهد والكاهن وقعوا في الدوامة، وميجل وخوليو كانوا مسكوا في الحبال ما وقعوش. الدوامة فضلت تزق في الكاهن لحد لما طلع على وش المية بره المدينة. بس من حظه الأسود إن اللي شافه كورتس والرجالة بتاعته. خوليو وميجل طلعوا بس النفوس كانت شايلة، وأهل المدينة حيوهم وفرحوا بيهم. ميجل قال للملك أنا مش همشي من هنا، أنا هفضل عايش معاكم. الصبح خوليو كان بيلم حاجته علشان يمشي، وميجل سابه يمشي لوحده، وشيل كانت ماشية معاه. طبعا السبب في كل ده احنا عارفين، هي شيل. يا علي يا علي يا علي، ده انا قلت لك حريم لا حريم لا. اسمع كلامي يا علي، ما تأمنش الحرمة في الدنيا دي كلها غير امك، ولو ابوك طلقها ما تأمن لهاش يا علي. المهم ميجل بيودع خوليو، بس الحصان التيفو بيسمع صوت جيش كورتس فبيروح لميجل وبيقف قدامه علشان ما يمشيش ويسيب صاحبه. لحد ما بيجي حراس يقولوا للملك ان الكاهن جاي ومعاه جيش كبير مش هنقدر عليه. خوليو بيقول لهم ان احنا ممكن نهزمهم لو عرفنا نسد مدخل المدينة، وفعلا بيعملوا الخطة بتاعته. وخوليو بيبقى ماشي بالمركب هو وشيل وميجل مع الناس في المدينة. ولما بيبدأوا ينفذوا الخطة خوليو بيلاقي ان العمود اللي هيقع علشان يسد المدخل بتاع المدينة هيقع عليه، وميجل كمان بيلاقي نفس الكلام وبينط هو والتيفو على المركب علشان ينقذ صاحبه. وبيفرد شراع المركب والمركب المية بتزقه، وهما الاتنين بيبقوا مع بعض تاني. ودول بس دول لزق. ايه ده لزق؟ ده انا كنت مفكرك زي العيال اللي بتحب تركبه. انا ما مخرمش وداني جدع. المركب المفروض انه يخبط في عواميد الكهف اللي بتوصل للمدينة علشان الكهف يتهد، وفعلا كلهم بينطوا من المركب والمركب بيتخبط في العواميد والكهف بيتهد. ولما بيطلعوا من المية بيستخبوا علشان كورتس ما يشوفهمش. الكاهن كان بيشاور لكورتس على مكان الكهف، بس بيلاقي ان الباب مسدود، وكورتس بيقول له انا تلعب بيا ده كله؟ انا ياض تمشي بيا وتسرح بيا كده وتنيمني ننا؟ انا ياض. وبياخدوه اسير معاهم. ميجل وخوليو بيضحكوا عليه وبيتصالحوا بعدها وبيقرروا يعيشوا كل مغامراتهم مع بعض. وبكده يكون فيلمنا النهارده خلص. اعمل لايك وشير للفيديو وسبسكرايب، ولو حابب تكتب لي في تعليق عاوز فيلم ايه المره الجايه علشان اعملهولك، ده هيبسطني جدا. كان معاكم يا عزاز على قلبي خالد ابراهيم، ودي كانت حكايه جديده من حكايات قبل النوم. السلام عليكم.